يوم من الايام الدنيا باردة شتاء وتمطر، اندق علي الباب بالوحدة بالليل. ذاك الزمان اندق عليك الباب لو امن لو بحزب لو طرقاعه جايتك. طلعت لقيت رجال كبير قال عمي عندي بيت دارمي وتراهنا نريد ترد عليه. قالوا سمير صبيح يرد عليه. بالوحدة بالليل الدنيا تمطر، وانا نزلت وتنقعت من قلت له انا ما جايب قلم عندك، هو جايبه بورقه البيت. قال لي عندي، قلت له تقلب الورقة البيت مالك شو يقول؟ قال يقول الحيمي وعم الشوف، الحيمي طيح عصفور الحيمي ولا ريش، الحيمي وعم الشوف وتلولح وطاح، المثل هذا شلون هم قل لي يرتاح؟ قلت له تدري الوقت غدار من يتوي يتوي، تريده صح يرتاح ذب على عتوي.